عليكم فيديو جديد. كنتمنى تكونوا احوالكم بخير. بالنسبه للفيديو ديال اليوم غادي نشرح لكم لي زوريونطاسيون استراتيجيك في المانجمنت استراتيجيك في الماتيير ديال المانجمنت استراتيجيك على بركه الله. بالنسبه للفيديو ديالنا اليوم غادي نحاولوا نشوفوا شنو هما لي استراتيجي اللي كيختاروهم لي زونتربريز وكيفاش كيختاروا هاد لي استراتيجي، شنو هما لي زافونتاج ديالهم، شنو هما لي زانكونفينيون ديالهم، شنو هما احسن استراتيجي بالنسبه للانتربريز على بركة الله. L'étude des choix stratégiques a pour but de présenter l'ensemble des options stratégiques qu'une organisation peut envisager à la suite de diagnostic stratégique. يعني هنا l'entreprise باش انها تختار واحد لا استراتيجي X خاصها premièrement انها تحط l'option ياك لوبسيون استراتيجيك ديالها، يعني تحط هذاك لو بلان ديالها اللي خدام عليه، وسي يكون عندها واحد دياغنوستيك، يعني تكون ديجا دارت واحد لاناليز اون انترن اي اون اكسترن باش تشوف اش من استراتيجي اللي اديكوا بالنسبه ليها. بالنسبه لي زوريونطاسيون استراتيجيك يعني داك الاختيار ديال هاد الاستراتيجي كاين بين جوج ديال لي شوا، يا كتختار لا استراتيجي بيزنس اللي كتسمى اوسي كونكورونسيال جينيريك، او لا كدير استراتيجي كوربوريت. هنا غادي نعطيكم غير لمحه على هاد لي استراتيجي، من بعد غادي نشوفوهم اون ديتاي وغنشوفوا شنو كل استراتيجي شنو هما لي سو استراتيجي اللي كاينين فيها. بالنسبه لاستراتيجي بيزنس هي كتكون لونتربريز سبيسياليزي في واحد الدومين، يعني كتكون سبيسياليزي في واحد لو دومين داكتيفيتي استراتيجيك، يعني كتكون عندها واحد سيغمون كتكون كتساتيسفي لي بيزوان ديال واحد لاداس، وهنا كتسمى ايغالمون كونكورونسيال. بالنسبه لا استراتيجي كوربوريت هنا لا، لونتربريز كيكون عندها بليزيور داس، يعني كيكون عندها دي ديفيرون اللي هما في كل داس كيكونوا دي بيزوان اللي هما هوموجين، ولكن على الاكستيريور كيكونوا دي بيزوان اللي هما hétérogènes. La stratégie business concurrentielle générique, l'avantage concurrentiel est déterminé lorsque l'écart entre la valeur créée par l'entreprise pour ses clients et les coûts engagés pour cela est à la fois positif et supérieur à l'écart équivalent chez ses concurrents. يعني هنا فاش l'entreprise كتقول ها هما لي برودوي اللي صنعت وها هما لي بينيفيس اللي هي لي زيد، يعني ها هما الارباح اللي ربحتهم، ها لو برودوي شحال داليا وها هو لو برودوي. فاش كنلقى بلي انا ربحت ربح اللي هو كبير الا قارنتيني مع المنافس ديالي، في هذه الحاله راه عندي واحد لافونتاج، يعني عندي واحد لا فالور ولا عندي واحد سوربلي على هذاك الكونكورون. La notion d'avantage concurrentiel inclut donc deux dimensions. يعني هاد l'avantage concurrentiel عنده جوج ديال التوجهات. Les clients qui doivent être disposés à payer un prix supérieur au coût. يعني هنا في هاد الحالة فاش كيكونوا هادوك المستهلكين ولا هادوك الزبناء كيخلصوا واحد لو بري اللي هو اكثر من لي شارج اللي خسرت على داك لو برودوي. ثانيا فاش كتكون لا ديفيرونس entre les coûts engagés par l'entreprise et le prix qui doit être supérieur à ce que cette différence est chez les concurrents. يعني فاش انا كنربح واحد الفارق بين لي شارج و البري دو فونت اللي هو كبر من داكشي اللي كيربحوا المنافسين ديالي، هذا هو لافونتاج كونكورونسيال. يعني انا كيكون عندي ربح اللي هو كبر من لي كونكورون، اوسي لي كليون كيعطيوني واحد الفلوس اللي هما كبر من داكشي باش انا صنعت لو برودوي ياك. دابا غادي ندوزو لي استراتيجي بيزنس. بالنسبه لي استراتيجي بيزنس قال لنا مايكل بورتر راه كاينين عندنا ثلاثه ديال لي استراتيجي بيزنس اللي هما استراتيجي دو دوميناسيون بار لي كو، عندنا استراتيجي دو ديفيرونسياسيون، عندنا استراتيجي دو فوكاليزاسيون او لا استراتيجي دو نيش. بالنسبه لهاد لي 3 استراتيجي اللي سيتاهم لينا بورتر كلهم كيكون عندهم لوبجيكتيف هو انهم يرياليزيو لينا واحد لافونتاج كونكورونسيال، يعني كيقولوا لونتربريز اللي كتستعمل
وحده من هاد لي استراتيجي. الهدف الرئيسي ديالها هو لافونتاج كونكورونسيال. اول استراتيجي عندنا هي لا استراتيجي دو دوميناسيون بار لي كو او ما يسمى ب استراتيجي دو بري با، كتسمى également استراتيجي دو بري با. Dans cette stratégie, le principe de l'avantage concurrentiel est d'être capable de posséder durablement une supériorité sur ses concurrents. يعني ديما خاص تكون عندنا واحد الحاجه اللي حنا كنمتازوا بها الا قارنتينا مع المنافس ديالنا en termes de compétitivité co. ولكن هاد الميزه اللي كتكون عندنا من الناحيه ديال لا شارج، يعني من الناحيه ديال التكاليف اللي كنخسروا على لو برودوي. خاص التكاليف اللي كنخسرهم انا على البرودوي ديالي يكونوا قل من التكاليف اللي كيخسرهم الكونكورون. Cela veut dire que cette stratégie se concentre sur la capacité de l'entreprise à développer une structure des coûts durablement inférieure à celle de ses concurrents. يعني كما قلت كيكونوا لي كو ولا التكاليف اللي كنخسرهم انا في البرودوي قل من التكاليف اللي كيخسرهم المنافس ديالي. في هذه الحاله كنتسمى انا درت اون استراتيجي دو دوميناسيون بار لي كو او لا استراتيجي دو بري با. يعني انا كنبيع لو برودوي بنفس لا فالور باش كيبيعها الكونكورون، ولكن انا ونفس الكاليتي، ولكن انا رابح عليه حيتاش انا صنعته بدي مويان اللي هما قل منه ولكن بنفس الكاليتي. Autre définition de la stratégie de domination par les coûts est une stratégie qui oriente de façon prioritaire tous les efforts de l'entreprise vers un objectif considéré comme primordial. يعني الهدف الرئيسي هو أنه نقصوا من les coûts. La stratégie de coût est fondée sur le postulat suivant lequel l'entreprise la plus compétitive est celle qui a les coûts les plus bas. يعني l'entreprise اللي عندها تنافس كبير هي اللي عندها البري صغير، يعني كتبيع بواحد لو بري اللي قل من لا كونكورونس حيتاش عندها ديكو اللي هما قل من لا كونكورونس. Cette stratégie consiste à proposer un offre dont la valeur est comparable à celle des concurrents mais à un prix inférieur. يعني هي كتبيع بواحد لو بري اللي هو قل من لا كونكورونس حيتاش اصلا هي دارت داك لو برودوي بديكو اللي هما قل منها من لا كونكورونس. يعني هنا كنلقاو بزاف ديال لي زافونتاج من هاد لا استراتيجي، وما بينهم انه كيكون عندنا الارباح كبار منين كيجيونا هاد الارباح حيتاش كنبيعوا بزاف، يعني اوغمونطاسيون دي فونت. وفاش كنبيعوا بزاف راه لا بار د مارشي راه كتكون عندنا كبيره. l'augmentation de la rentabilité الارباح نيت l'élimination des entreprises concurrentes ayant des coûts plus élevés. يعني هادوك الناس ولا هادوك لي زونتربريز ولا هادوك الشركات ولا هادوك لي زورغانيزاسيون اللي كيصنعوا منتوجات بتكلفه هي باهظه، راه هادو كان إليمينيوهم حيتاش حنا كيشريو عندنا الناس الكاليتي عندنا كاينه ولكن كنبيعوا بواحد لو بري اللي هو قليل. باش نحققوا هاد لا استراتيجي بواحد الطريقه اللي هي افيكاسي افيسيونت خاصنا نحترموا 4 ديال العوامل. اول عامل هو لي كو دابروفيزيونمون، يعني خاص يكون عندنا واحد العامل او لا يكون عندنا واحد لو فيل او لا يكون بيناتنا واحد لا ريلاسيون، واحد العلاقه بيننا وبين لي فورنيسور ديالنا. لي زيكونومي دي شيل يعني كنصنعوا واحد لا كونتيتي اللي هي كبيره ولكن بواحد التكلفه اللي هي فيكس، يعني كونتيتي كبيره بواحد لي مويا اللي هما كيكونوا بحال. بالنسبه للاكسبيريونس خاص ضروري تكون عندنا تجربه كبيره في المارشي باش انو نديروا هاد الاستراتيجي. ولينوفاسيون خاصنا نديفلوبي في داك لو برودوي لو ماكسيموم بوسيبل باش انو نقصوا في داك لو بري ديالو. وهنا كنهضروا على ليفيسيونس، يعني كنديروا واحد الحاجه اللي هي زوينه بزاف كما شرحت لكم في لي فيديو بريسيدون. غادي نعاود نشرح لكم. كاينين عندنا 3 ديال لي نيفو دو بيرفورمانس، عندنا l'efficacité, عندنا l'efficience et la pertinence. هاد l'efficience كيقول لنا باللي راه لي زوبجيكتيف كيترياليزاو avec un minimum de coût.
تاني استراتيجي عندنا هي في استراتيجي بيزنس، هي استراتيجي دو ديفيرونسياسيون. كما كنعرفوا فاش كنسمعوا ديفيرونسياسيون يعني شي كنديروا شي حاجه مختلفه على شكون؟ على المنافسين ديالنا بيان سور، حيت المارشي راه كيكون فيه منافسه اللي هي شرسه كتسمى لا كومبيتيتيفيتي او لا كونكورونس اشارني. يعني في هذه الحاله راه لي زونتربريز كاملين كيقلبوا على كيفاش انهم يكونوا احسن من الاخرين. بالنسبه لهاد لا استراتيجي consiste pour une entreprise à donner à son offre une spécificité différente de celle de ses concurrents. يعني كنقلب على شي حاجه تكون حسن من لا كونكورونس. يعني انا كنقول اون طونك كليون ولا كونسوماتور كنقول واو هاد الشركه عجباني ياك، وهاد لو برودوي زوين حسن من هذيك الشركه الاخرى. L'avantage concurrentiel de l'entreprise est donc fondé sur la spécificité de l'offre qu'elle produit et qui est reconnue et valorisée par le marché ou par une partie suffisante de marché. يعني هنا هذاك لو برودوي ديالي كيعجب المارشي كامل او لا واحد البارتي من المارشي. يعني كندير يا سيغمونطاسيون يا كندير الجلوباليزاسيون. La différenciation aussi, ainsi créée, permet à l'entreprise d'échapper à une concurrence directe par les prix. يعني هنا راه كتكون عندي واحد المنافسة اللي هي ديريكت مع الثمن ياك، en rendant son offre difficilement comparable à celle de ses rivaux. ses rivaux يعني ses concurrents يعني المنافسين. هنا في هذه الحالة كندير واحد المنتوج اللي صعيب نقارنه مع المنتوج ديال الاخرين، حيتاش فيه واحد الحاجة اللي زوينة وواحد الكاليتي اللي هي بون. ولكن هنا في الديفيرونسياسيون راه ما كنبيعش لو بري اللي هو قل، لا كنبيع بواحد لو بري اللي كبير، ولكن مع ذلك كيشريو عندي الناس حيتاش عندي واحد ليماج ولا عندي واحد لو برودوي اللي سبيسيفيك ما كاين عند حتى شي واحد اخر ديفيرون، فيه دي مويان ولا دي تكنيك كونديسيونمون امبالاج اللي هما بون وهما سوبر. بالنسبه لهاد الاستراتيجيه راه زوينه بزاف وكيستعملوها لي زونتربريز اللي كيبغيو انهم تكون عندهم واحد لا فالور ولا تكون عندهم واحد لا ديفيرونسياسيون في المارشي، تكون عندهم بحال قلنا واحد يكونوا شي حاجه اللي كيهضروا عليها الناس كاملين باللي هي مختلفه على لي زوتر. ولكن كاينين عندها مجموعه ديال لي ريسك ياك في هاد لا استراتيجي، وما بينهم انه كيكونوا عندنا لي شارج كتار بزاف، وكتكون عندنا المشكل ديال انه شي واحد ممكن يقلدنا. راهو نعياو من اون طونك اونتربريز نعياو ما نبدلو ونقادو لو برودوي اللي هو مختلف بزاف، ولكن يقدر تجي اون اوتر اونتربريز ودير نفس البرودوي واخا ما يكونش فيه بحال ولكن يكون في الشكل بحال. هنا راه ريسك بالنسبه لينا. باناليزاسيون دو فاكتور دو ديفيرونسياسيون، راهي ممكن انا اونتربريز ندير شي حوايج اللي مبدلين، ولكن دوك الحوايج عاجبين الناس اليوم وغدا ما غاديش يعجبوهم مازال. فاش غادي يتخرج شي حاجه من شي اونتربريز اخرى اللي حسن من داكشي اللي صنعت انا. perte d'intérêt de facteur de différenciation chez les clients. كما قلت يعني انا كنصنع شي حاجه زوينه عجبات لي كليون اليوم، ولكن من بعد عام من بعد 3 سنين واش غادي تعجبهم ولا لا؟ يعني هنا لا سوليسيون يعني شنو هو الحل؟ هو انه ديما نبقى نشوف المارشي ولي زيفوليسيون ديالو. ثالث استراتيجي عندنا هي لا استراتيجي دو فوكاليزاسيون او لا استراتيجي دو نيش. هنا consiste à proposer une offre très fortement différenciée qui ne peut attirer qu'une frange de clientèle. يعني هنا انا فاش كنسيبلي فاش كنقول ها هما لي كليون اللي بغيت يشريو عندي كنسيبلي غير واحد الناس اللي هما قلال، يعني فرانج غير واحد القله ديال الناس في المارشي. Cette stratégie est peu ambitieuse et ne vise pas à attirer l'ensemble de la clientèle de secteur. يعني هنا ما كيكونش الهدف ديالها انها تساتيسفي لي بيزوان ديال الناس كاملين، ولكن الهدف ديالها هو انها تساتيسفي غير واحد الفئه معينه.
La stratégie de niche permet d'éviter la concurrence des grandes entreprises. يعني هنا كتحاول انها تجنب هادوك لي زونتربريز اللي هما كبار حيتاش هي كتعتبر غير اونتربريز صغيره وكتسيبلي غير واحد لا نيش اللي هي صغيره. Elle permet à une entreprise de servir sa cible stratégique plus efficacement tout en consommant moins de ressources que ses concurrents qui luttent dans un domaine plus large. يعني هنا كنستعملوا des ressources اللي هما قلال حيتاش لي غران زونتربريز كيستعملوا دي ريسورس اللي هما كبار بزاف. يعني خصنا حنا نيفيتاوهم باش ما ينافسوناش حيتاش الا جاو حتى نافسونا راه بيان سيغ هما اللي غادي يربحونا حيتاش عندهم بزاف ديال الموارد عندهم بزاف ديال لي تكنيك عندهم دي تكنيك دينوفاسيون دي بيرو دو ريشيرش اي ديفلوبمون. اما هنا لي سوسيتي ولا لي زونتربريز اللي كيستعملوا هاد لا استراتيجي كيكونوا غير سبيسياليزين ولا كيسيبليو لينا غير واحد لانيش اللي صغيره. باش هاد لا استراتيجي دو فوكاليزاسيون تكون افيكاس راه خصها تحترم لينا واحد لو نومبر ديال لي كونديسيون. يعني تحترم لينا مجموعه ديال لي كونديسيون وما بيناتهم هاد ثلاثه. لو مارشي doit être suffisamment réduit pour ne pas attirer des concurrents puissants. يعني خاص يكون عندنا واحد المارشي اللي صغير بزاف باش ما يجيوناش منافسين اللي هما كبار. لا نيش doit être protégé يعني خصها تكون محمية. Le produit offert doit s'appuyer sur des actifs spécifiques يعني خاص يكون عندنا واحد المنتوج اللي هو spécifique لداك الناس afin que les concurrents qui s'adressent au marché général ne puissent pas utiliser leurs ressources pour intervenir sur la niche. يعني هنا خاص هادوك لي concurrents الكبار ما نمشيوش نتحداوهم باش ما في الاخر ما يربحوناش في شي حاجه حيتاش الا جاب الله درنا واحد لا سيبل اللي هي كبيره راه في هذه الحاله راه الريسك باش يتنافسوا معنا الشركات الكبار. وكما قلت لكم راه هنا في لانيش راه كنسيبليو غير واحد لا فرانج. لو سيغمون de clientèle doit être bien identifié. يعني خصنا نعرفوا شنو اللي غنسيبليو يعني المارشي شنو اللي غنسيبليو واش لي بيبي واش لي بيبي واش لي بيبي واش لي فام entre 40 ans et 45 ans. يعني خصنا نعرفوا لا نيش ديالنا اكزاكت باش هكا نعرفوا لا طاي ديالنا ونعرفوا لي بيزوان ديالنا ونعرفوا حنا فين غاديين. كاينين عندنا دي زوتر تيب دو استراتيجي وما بيناتهم لا استراتيجي اوسيون بلو ولا استراتيجي اوسيون روج وغنشوفوا لا ديفيرونس بيناتهم. بالنسبه لهاد لا استراتيجي اوسيون بلو هي انتيتي من شانكيم وروني موبرغن. هاد selon lesquels il est plus profitable d'ouvrir un nouvel espace stratégique plutôt que de chercher à affronter les concurrents existants dans des espaces concurrentiels. يعني هاد لي زوتور كيقولوا لينا باللي من الاحسن انا بدل اني نمشي لواحد المارشي اللي عامر بالمنافسين ونمشي نتنافس معاهم احسن ليا نقلب على واحد المارشي اللي ما فيه حتى شي كونكورونس ونمشي ندير فيه البروجي ديالي. هذه هي la stratégie Ocean Bleu. أما la stratégie Ocean Rouge, elle vise à relancer une activité d'un marché jugé saturé et hyper concurrentiel aux perspectives de croissance limitée. يعني هنا كنمشي أنا لواحد المارشي اللي عامر كونكورونس هما راه ديجا كاين اللي عنده ليكسبيريونس ديال 3 ans كاين اللي كاين في المارشي دوبوي لونطون كاين اللي كاين في المارشي غير في الأواخر ولكن كاينين دي كونكورون اللي هما فور. يعني انا غنجي لواحد المارشي اللي اصلا كاينه لا كونكورونس اللي هي اشارني كاين فيها لا كرواسونس ليميتي يعني ما نقدرش نطور بواحد الطريقه اللي هي كبيره يعني كنطور في حدودي. يعني في هذه الحاله راه كندوي على اوسيون روج. aussi elle préconise d'abandonner les espaces concurrentiels au nombre de concurrents très large. يعني هنا هاد
هاد شانكيم اوروني موبورغن كيقول لنا باللي راه من الاحسن نمشيو لهادوك البلايص اللي ما فيهمش لا كونكورونس، اللي هذيك لا استراتيجي كتسمى اوسيون بلو. يعني هنا كيقولوا من الاحسن نحيدو من لوسيون روج ونقلبوا على لوسيون بلو. المي لونتربريز او ديفي، يعني كتحط هنا لونتربريز في واحد التحدي انها تقلب على اماكن اللي ما كايناش فيهم المنافسه. Aussi, elle ne cherche pas à s'adapter aux tendances économiques mais à créer ces tendances. يعني حنا ما كنقلبوش باش نتادابطاو في واحد المارشي، حنا كنقلبوا باش نمشيو لواحد البلاصه اللي ما فيهاش لا كونكورونس ونكريو فيها لا فالور ديالنا. هنا غادي نعطيكم لا ديفيرونس بين هاد لي دو باش تفهموهم مزيان. اوسيون روج ليميتي سا كومبيتيسيون او مارشي اكزيستون، يعني انا كننافس في واحد المارشي اللي فيه بزاف ديال لي كونكورون. اما اوسيون بلو كريي ان مارشي سان كومبيتيتور، يعني كنمشي لواحد المارشي اللي ما فيه حتى شي منافس. Son objectif, Océan Rouge, son objectif est de battre son concurrent, يعني أنني ننافس les concurrents. أما في Océan Bleu, rend toute compétition inutile pardon. يعني هنا كنمشي لواحد المارشي ما فيه حتى شي كونكورون، يعني ما كتكون حتى شي منافسه. اكسبلوات لا دوموند اكزيستون، يعني حنا كنستغلوا داك الطلب اللي كاين في المارشي في اوسيون روج، حيتاش كيكون عندنا بزاف ديال لي كونكورون، يعني خصني نستغل اي حاجه بانت ليا. اما في اوسيون بلو كريي اون دوموند نوفيل، يعني انا اللي كنخلي الناس يشريو هذاك لو برودوي جديد في داك المارشي اللي ما فيه حتى شي واحد حتى شي كونكورون زعما. فيكسي سور لو رابور فالور كو في اوسيون روج، يعني كنشوف البرودوي اللي غادي نصنع انا خص تكون فيه القيمه، وسي حتى هذاك التكلفه اللي خسرت فيه خاص ما تكونش كبيره بزاف، حيتاش الا كانت كبيره راه غادي نضيع. بالنسبه لاوسيون بلو ديباس لو رابور فالور بري، يعني انا ما كيهمنيش انني نصنع واحد البرودوي بواحد الثمن اللي هو كبير بزاف وواحد لا فالور اللي هي كبيره بزاف، حيتاش اصلا انا بوحدي اللي كنصنع في داك المارشي حتى واحد ما اكتشفو. اليني لونتربريز سور ديفيرونسياسيون او با بري، يعني هنا انا كنحاول ندير واحد لو برودوي كما قلت لكم اللي عنده واحد لا فالور بواحد لي بري اللي هما قلال، حيتاش الا ما درتش بري با راه لي كونكورون غيجيو وغيحطوا واحد لو بري اللي قال مني وغادي يبيعوا لو برودوي ديالهم ونصدق انا مستوكي les produits finis. Océan Bleu aligne l'entreprise sur différenciation et bas prix. يعني هنا l'entreprise حتى هي كدير لا ديفيرونسياسيون وكتبيع بواحد لو بري اللي هو با. يعني كما قلت لا استراتيجي اوسيون بلو كيكون الهدف ديالها هي تعطي واحد لا فالور ودير واحد لو بري اللي هو با، ميم سي هذاك لو برودوي راه كيكون لي بيزوان كيكونوا كريي، ما كيكونوش لي بيزوان ديجا عند داك لو كليون، حيتاش لو برودوي كرييناه جديد في واحد المارشي اللي فيه لا كونكورونس نيل. بالنسبه لهاد لا استراتيجي كاين عندها بليزيور برينسيپ، وما بين هاد لي برينسيپ ميتر لا كونكورونس اور جو، يعني لي كونكورون ما كيكونوش عندنا في المارشي. ايغالمون كيكون عندنا لا ستركتوري لو مارشي، يعني انا كنقاد هادوك البنيات ديالي على حسب انا شنو بغيت، حيت اصلا المارشي ما فيهش لا كونكورونس ومجموعه من دوطرو برينسيپ. بالنسبه لي زوتي ديال لا استراتيجي اوسيون بلو عندنا جوج ديال لي زوتي، لو كانفا استراتيجيك ولا غريل دي 4 اكسيون. لو كانفا استراتيجيك هو واحد لوتي دياغنوستيك اللي كيخلينا انه ندير واحد المقارنه ديال لي ريبونس دو بليزيور كونكورون، يعني المقارنه ديال الاجوبه ديال بزاف ديال المنافسين او فاكتور كلي دو سوكسي. بالنسبه لهاد الكانفا استراتيجي كنخدموه بربعه ديال لي زيتاب. اول ايتاب ميتر اون ايفيدونس لي فاكتور كلي دو سوكسي اكتويل، يعني كنحطوا دوك لي فاكتور كلي دو سوكسي اللي عندنا، من بعد كنحطوا لي كونكورونس اللي عندنا لي سي لي كونكورونس، من بعد كنشوفوا الاجوبه ديال دوك لي كونكورونس، يعني كنقولوا ايفالي لا ريبونس دو شاك كونكورون ا شاك فاكتور، يعني كنشوفوا لا ريبونس ديال كل منافس على كل فاكتور كلي دو سوكسي، من بعد كنحطوا هادوك لي فاكتور كلي دو سوكسي جداد، حيتاش على باز ديال داكشي اللي قالوا لينا راه غادي نعرفوا شنو اللي
كيفتقروا ليه هما. تاني اوتيل هو لا غريل دي 4 اكسيون اللي كتسمى اوسي ايراك. يعني كل لتر عندها واحد سينيفيكاسيون. او عندها اكسكلو، ار عندها رونفورسي، A عندها atténuer ou C عندها crier. Elle permet de faire ressortir les facteurs clés de succès que l'organisation doit renforcer, exclure, atténuer et ou crier pour que les non-clients actuels trouvent son offre utile. يعني هادوك les clients اللي اصلا ما كاينينش، اللي ما عندناش اصلا في حاليا، غيوليو les clients في المستقبل اللي غادي يستعملوا داك لو برودوي ديالنا انطلاقا من هاد لوتيليزاسيون ديال هاد لوتي ايراك اللي فيه اكسكلي. يعني كنحيدو كاع دوك لي زيليمون اللي ما بغيناش، اتينيي هادوك لي زيليمون اللي ما عندهمش واحد لا فالور. وسي كنكريو كناجوتو واحد لي زيليمون اللي كنشوفوهم ما استعملوهمش لي زوطر. من بعد كنغونفورسيو دي فاكتور كلي دو سوكسي اللي كنشوفوهم عندهم واحد لا فالور ولكن مازال ما ضفت لهم بطريقه اللي هي سوفيزون. لهنا غادي نكونوا وصلنا للنهايه ديال لا فيديو ديالنا. كنتمنى تكون عجباتكم وتكونوا استفدتوا معايا. في لا بارتي 2 ان شاء الله غادي نكمل لكم لي استراتيجي كوربوريت، حيت دابا دويت لكم على لي استراتيجي بيزنس اي كونكورونسيال. كريزومي بالنسبه لي استراتيجي بيزنس شفناهم كيتقسموا لثلاثه ياك، وشكون اللي سيتاهم لينا هو ميكايل بورتر اللي قال لنا كاينه استراتيجي دو دوميناسيون بار لي كو، استراتيجي دو فوكاليزاسيون et stratégie de différenciation. من بعد شفنا la différence بين océan bleu et océan rouge. من بعد عطينا les outils ديال l'océan bleu وقلنا بلي كاينه عندنا la grille de 4 actions وعندنا le canvas stratégique. So à la prochaine.